اسمعيني اش غنقول لك. هيا تبارك الله مرتي راه حامله، وانتي عارفه امي باغا شي حفيد اللي كبر معاها ويعيش معاها، والامنية ديالها تشوف ولدي في الدنيا قبل تموت. انتي عامين وانا معاك، ما ولدتي ليا ما والو. هيا تبارك الله جاتها من الوراق، هيا دابا راه حامله. غنقول لك تهلاي فيها وكسيها وصبطيها وغسلي ليها رجليها ووكليها، حتى شي حاجة ما نسمعها عليك. نسمع عليك شي حاجة رانا نطلقك ونصيفطك لدار باك، تفاهمنا؟ تهلاي ليا في مرتي. انت الوالدة قريبا ان شاء الله تشوفي ولدي. واخا المهدي اللي قلتيها لي غنديرو، انا الله ما عطانيش الاولاد، هي عطاها الاولاد. اللي قلتيها لي غادي نديرها، غنصبر ليها، غنعجل ليها، غنطيب ليها، ولا احتاجيتها نغسل لها رجليها نغسل لها رجليها. قال لي على خاطرك، لا انت لا هي. ورا بزمانك ديري هادشي اللي قال لك، حيت هي حامله وانت ما حاملاش. مني جناك ما درتي لينا حتى شي نتيجة، وتبارك الله هادي جات عن وراك وهي دارت النتيجة. دابا انت اللي غتشقاي، انت اللي تغسلي الماعن، ما تفيقيها ما تلحقي ليها، خليها تبقى ناعسه، دي ليها الماكلة ديالها البيت النعاس ديالها، اللي امراتك به ديريه انتيا، باش ما ديريش ليا حفيدي يخسر ليا ولا شي حاجة. انا ما شقت ولدي غادي يولد ليا، انا بركة كنتسنى في داك النهار تزاد هاد الدري. الله يرضي عليك بلا ما نبقاو نضاربوا معاك ما نتخاصموا معاك. يلا تهلاي فيها. هادي راه واحد اللفعه وقرطيطه، رانا انا اللي كنعرفها مزيان، راه كتمثل عليكم دابا. ها مني كنكون انا وياها كتكون وجه اخر، كتمثلي علينا دابا. ورينا وجهك الحقيقي. الوالدة انا راه هضرت معاها، المهم تهلاي ليا في مرتي، ما بغيتش مرتي تجي تشكى منك. عارفه الا جات تشكات منك اش غندير لك؟ نعطيك واحد القتلة نزرق لك لحمك، حيت اللحم ديالك انت راه ولا كياكلك. يلا حضري راسك. انا المهم غنمشي للخدمة، وتهلاي ليا انتيا في مرتي. راه سمعتي الوالدة اش قالت لك؟ قالت لك باغا شي حفيد تشوفو. يلا السلام عليكم. سير وليدي الله يعاونك. اجي حتى ديك الفعه القرطيطه. زيد لنا. شوفي عرفتي اش غديري اليوم؟ تندوي معاك شوفي فيا. غتصايبي لينا الدجاج والفريت، وبلا ما تصايبي لينا داك الدجاج عاوتاني يكون مالح ويجي نقولها ليه. كندوي معاك بلا ما تبقاي ديري عليا ديك البراءة ديالك، راك عارفه راسك ما كتولديش وبلاصتك ما معناش في الدار، راكي خدامه عندنا وخاصك تكوني تسمعي الهضرة. يلا تحركي. تشتيها واش غنديروا ليها؟ وبغات تخدم راه تبرك، ما بغاتش غنجريو عليها. هادشي اللي بان لي انا نديرو بها، ما فاتنا بوالو. عامين وهي حاطينا هنايا بحال حمار الطاحونه تاكل وبارك. حنا باغيين الاولاد، ما عندنا ما نديرو. المراة قال لك بلا ولاد الخايمه بلا وتاد. انا الحمد لله ربي عطاني الوليدات، كلشي ما غدراتنيش. وراه خصنا نحضيها لا تعود لك شي حاجة يطيح لك. ونوضي يلا نوضتي دابا نتبعها. نوضي قال لك المريقل حاضي المريقل والدمدومه قاضي حاجة. نوضي نوضي تبارك لي تاتي عند جنابي حاضياني غير انايا. ولدي غيطيح ليا. طيحتي ان شاء الله. تلاقيت في الدار ديال الحماق. تفو نوض نحضيهم لا يتفقوا عليا بجوج. حموده مهدي خويا انت فين غبرتي اصاحبي؟ كي داير؟ كي داير الامور هانيه الدار؟ والله الا كلشي بخير. والله الا غبرتي تا بياضي. توحشناك. الله يحفظك. واخويا المشاكل ما كاين ما نخبي عليك. انت راه كاع عباد الله عندهم مشاكل اصاحبي، مالك اش عندك؟ واحد المشكل عندي كبير، انت راك عارف مرا كتولد عندي ومرا ما كتولدش. دابا ديك اللي ما كتولدش المراة الاخرى حامله، ومن الاخرى حامله اخرى كتشقى عليها وكتصبن ليها وكطيب ليها وكتغسل ليها رجليها. بقات فيا وحق الله العلي العظيم. الصبر اخويا. وكنت عارف الوالدة دايرة مع الاخرى الضد، حيت الوالدة باغا تشوف شي حفيد عندي، باغا تشوف شي وليد يكبر معاها. هادو هما الوالدين وعيش معاها. بصح اخويا انا في المشاكل معاهم وحق الله الصداع. يلا كندخل مرتك دارت ليا والاخرى تقول لي رانا ما درت لها والو، رانا كنشقى عباد الله بحال ما رانا كنصبر لها. وتا انا زربت جوج عيالات اصاحبي. كاين نتزوجها بمراه وحده باركه ونهني راسي اخويا واش غدير شا دابا السلاك فهمتي؟ هي هذيك الدريه الاخرى تكيسوا عليها قاهرين اخويا، قاهرين عليها ولا شو كي غدير ليها مسكين. دابا الاخرى حاقره عليها حيت ما كتولدش مسكينه، وداك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. ولا خذ شي دار، شري دار. فين هي الدار اخويا؟ ساكنة مع الوالدين اخويا. والصبر اخويا، كاع عباد الله عندهم ترى ناس خدامين ما عرفتش فين، في البوليس وفي المخزن وما عندهمش فلوس دار. غادا انا pauvre صاحبي كنتقاتل هنا ونجري هنا وندور هنا. الصبر اخويا الصبر، كاع عباد الله عندهم المشاكل. وفين انت؟ الله يجزاك بخير. الله ما تجيش تتزوج؟ واخويا خدامها ب 40000 ما دايرة ليا والو، خليني مع الدريات كل مرة مع وحده. الناس احسن لك والله. جا المشاكل وصداع الراس، عندي واحد الوالدة خايبة والله ما نكذب عليك، خلينا وراها الموتور كل مرة مع وحده. والوالدة لا كانت خايبة راه مصيبة، مرة مع طويلة، مرة مع قصيرة، مرة مع عريضة، مرة مع عزية، مرة مع بيضة، كل مرة مع وحده. وكي خير الوالدة لا كانت خايبة وجبتي لها المراة وما عندكش الفلوس تكري لا توحل. سولني انا راه سباب امي باش تزوج بجوج عيالات، هي امي. يلا خويا ندورو موطور كل مرة مع وحده. يلا تمشي، يلا خويا نمشيو، يلا خويا نمشيو العين دياب اخويا الاوسكار. يلا خويا سير، كاين ما يدار. يلا سير اخويا حمود، عاد شوية ديال ال première، شو عاد شوية يعني خاصك ت préparer اخويا، راه تيشدوا على ال préparation. ويلي شحال الساعة هادي؟ راه 3:15 هادي، ما بقاش غدا هذا، راه ولا كاسكرور. هادي شتا نعسات في الكوزينة. غزلان، غزلان فينك؟ انا تيشتك نعسي على هاد الغدا، كتكوني كطيبيش لينا بالدجاج. قولي بصحتك. الله في الجوع، حيدي يدك، علاش كتقربي هنايا؟ علاش؟ ما غاديش ناكل معاكم. لا ما غاتاكليش معانا، ما عندكش الحق تاكلي معانا نهائيا. تي بلاصتك في الكوزينة، يلا سيري كولي يا خالتي، كولي هادشي راه غيبرد. بسم الله بسم الله. عاد وقت يا مسكين. مذوقه مذوقاش هذيك راه هضرتي. واخا تعذبات وتحركات حشومه. عرفتي اش غنقول لك؟ نجيك من الاخر، الا ضرباتك النفس عليها نوضي تبعها الكوزينة، قدو دوك العظومه اللي باقين. انا واخا تعيريني ما عندي ما نقول لك، حيت انا باغا حفيد ومستحملينك على قبل هاد الحفيد، راك لعبه علينا سبسبوت. شوفي انت هادي قاعدتك، فيما كتشوفيني كنبغي ناكل كتحرمي عليا. كولي كولي وهنينا من صداعك، كولي. حيدي يدك كنتوحم، خليني نجيبها بحال راجلي زين وطاوله وبيوضيه. غزلان جيبي لها الشباكيه، جيبي. باقا ما باغاش الشباكيه، نوضي تبعي غزلان تادت لي الضجيج. كنتعصب. سمعتي راجلي اش قال ليا؟ قال ليا اللي عصبك قوليها ليا. ايوا راه قال لك على ضربتك، تملى عليك، راه ما قالش لك على امو. ايوا جمعي بجوجكم، جمعي راسك. شوفي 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 الله يجازيك بخير، بقاش تقابلي معايا انايا، نوضي تقابلي مع هذيك اللي شاده الكوزينة ما عرفناش كدير. العالم الله فوا مكلاني ولا ما عرفتش واش دايرة ليا. تشد ضربك النفس على البراني، انا اللي حامله. ما كي كتعصبيني باغا تخرجي ليا ولدي معصب يخرج كيتكيف ليا الكارو. والله يهديك الحاجة، كولي كولي ونعلي الشيطان. كولي شوفي شحال الساعة هادي، ها مصارني كيغوتو عليا بالجوع. قولي قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انا زعما راه مرت ولدك، خاصكش تقلقي عليا ولا نتقلق عليك. فين هو الماء؟ زيدها غزلان، عطيها الماء راه غتجي. هكا بشوية. خوي خوي خوي، شربي شربي شربي. اوه يا خالتي ماك بنيتي بشوية تاكلي بلا عقل. وراه هادي تعطلات علينا تا جاني الجوع وليت كناكل هكا. ومسكين راه جهده دايراه. ها ويلي، ها بشوية عليك. انت اللي ضربك ضربك على هادي، وانا الجن اللي فيا ما نحمل هادي. وانا ما نبغيش الظلم. الظلم خاطر راه حامله، خلاها دير فيا اللي بغات. انا ما عطانيش الله الاولاد، هي عطاها الله الاولاد. هاني خالتي خلات دير فيا اللي بغات. وصل عطا الله الاولاد، طلب السلامة وتكيس علينا، ما تبقاش عاد تعاير فيك. راه خالتي راه الوحم هذا هو اللي دار لها هكا، انا عاد راه هادو مالهم كيتردوا عليا بحال الحلاقم. ايوا شفتي بحال تيقتي راسك، جبتي ليا كاس الماء، نوضي هزي هاد القرعة ونوضي درقي عليا كمارتك. وانت يا خالتي مابقاش تدسري عليا الدساره، لا ولا غيجي غنقولها لي. الله يجازيك بخير خالتي، خليني معاك زوينة. انا غنوض دابا نمشي للحمام، الا بغيتي تمشي معايا يلا. ولا سيري ما فيا ما يمشي معاه. ايوا خالتي واش بغيتيني نطيح؟ يلا نوضي اختي، نوضي نمشي معاك على وعدي وسيري. بغيتي تمشي؟ لا تمشي صافي سيري اللي بغيتي. فيك الصداع بزاف، سلتونا بالجوع. سيري تسافطي وتكذبي. يلا طيف، ها هي اللي حامل بحال غتولد هي مود الساعة. عيقتو اويلي، كنا حنا نتوحمو نشقاو وكلشي، نتوما بغيتو خدامه وتغوتو وتنفخو، الله ينعل السلعة. ولكن كلشي من هذاك تيجيني هو اللي مدسر ومكبر ليا الشان، ولا تعايرني تا انا ما بقاتش تحترمني. الله على تحمحيمه، الله الله يا ربي، الله عتقوني رجلي، شاد ليا رجلي، عتقوني. ناري شوف هي مشات، تهرست يا غزلان، تشفيتي فيها مزيان. الله الله الله، رجلي مشات يا هو خسر ليها. رجلي يا مهمتي اش غنقول لولديه؟ يا مهمتي نوضي نوضي. تكوانسي نوضي. ناري ديني السبيطار. الله ناري عباد الله ولدي مشى. الله يا ربي، الله رجلي مشات، رجلي الله ناري ولدي مشى، ناري قوصت عليا غزلان. الله ياخذ فيها الحق، حسبي الله ونعم. لا عادوا لي على شي طاكسي ولا شوفي ليا شي مول الطوموبيل يديني. عتقوني عباد الله، عتقوني. الله يا ربي، الله اش غنقول للجيران واش غنقول للعائلة؟ ويلي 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 شوتي شوها، ويلا روكي، اش غنقول ما كاين ما يتقال. وهادشي اللي عطا الله هو هذا، ما عندي ما ندير. الحمد لله، لا جات من عند الله مرحبا بها، لا جات من عند العبد لا سمح عليه. ويلي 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 ويلي، فينكم الشيوات؟ عرفتي علاش وقع لك بحال ما هكا؟ حيت انا وياك ما حمدناش الله. الله سبحانه وتعالى هو اللي كيعطي الدراري. اش غنقول لك بنت الناس، سمحي لي بزاف، وكان كيبقى فيا الحال انك كنتلاقى مع عباد الله في الزنقة كيقولوا لي حشومه عليك المهدي، راهم بجوج عيالاتك، علاش الاخرى قامعه والاخرى مهلي فيها؟ وهذا الشيء هذا كامل دارتو الوالدة، حيت الوالدة الامنية ديالها نولد ليها انا شي وليد، ومني جيتي انتي ما ولدتيش الوالدة كرهاتك وتا انا كرهتك. واخا جبنا هاد لوبنا حملات دغيا ومربيه الكلب وقلت ماشي مشكل، هادشي هذا كامل درتو على قبل الوالدة باش ندير الرضا ديالها، ولكن دابا ما عندي ما ندير لكم. ويمشي السيدة طاح لها بنادم، غنعاملو معاملة وحده، كي هادي انت غتنوضي تشقاي، انت غادا تنوضي تشقاي، وانت اصلا كترادي مع الوالدة وما كتحترميش ليا الوالدة. اسيري بحالاتك، انا مابقيتش باغي لا ولاد لا والو، وليت باغي راحة البال. راه هو محمد ولد، راه هو تابع ولدو في الحباسات، ما عندي ما ندير بهم انا اصلا. صافي مهمتي هادي راه دريويشه وهادي قبيحة لفعه. عاد مشى ولدي في حالاتها، ما عندنا ما نديرو بها، ما بقينا بغينا لا ولاد لا والو. اويلي حاكمه على الدريه، حاكمه عليا انا، ولا تعاير معايا، ما بقاتش كتحترمني، ما عندي ما ندير بها. بناقص من هاد الولاد، واخا تكون غتولد ليا ما عرفت شكون مول الساعة، خليها تمشي، خلي معايا هاد الدريويشه. عمرني ما سمعت غوتها ولا سمعت صداعها، كتشقى ما كتخلي ما دير ليا، عمرها ما عيراتني. هادي ولات غطير الساعة ربي في الشهر. انا اصلا مهمتي صبرت على قبل المهدي وعلى قبلك انتيا، حيت في مقام مهمتي، اما على قبلها هي كون مشيت بحالاتي شحال هادي. انا اي حاجة كانت كديرها ليا كنقول على قبل المهدي امو على راسي، والحمد لله مني عرف الحقيقة ومني عاق. الحمد لله داكشي اللي بغيت انا. او تغات باقا حتى ما ولدات، بنادم راه يطلب السلامة. ها هو كاع ما كمل عليها الله، خلاتها تمشي في حالاتها، خلاتها تصحى ولدي وتوقد شوية وتمشي لدارها، وعطيها براتها وعطيها قوانينها. خلي معنا الدريويشه دابا تولد، ربي كبير وخيره كثير، نتفكوها من صداع الراس. ايوا سمعتي كلشي بودنك لبنى. انا راه واحد الدري ولد امي، واللي قالت امي هي اللي كاينه، حيت انا باغي الطابع. كلمة وحده اللي غنقول لك، الوالدة قالت لك خليك تتصحي واحد شوية وجمعي ساكك وسيري بحالاتك عند دار باك وبراتك غادا توصلك. امي مشي، اي حاجة قلتيها ليا رانا ننفذها. قلتي لي صيفطها بحالاتها غنصيفطها بحالاتها، غنعيشها مع الدريه دريويشه ومعقوله والله يعمرها دار وصبراش معايا، واخا ما رزقناش الله بالولاد ماشي مشكل. يلا انا غنمشي للخدمة ونتمنى نجي وما نشوفكش. السلام عليكم. سير لا يعاونك، سحب راسك غتقول لي سيري وغنبدا نتلفق انا. اي لا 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 الله ياخذ فيكم الحق اللي خديتوني الحم ولحتوني عدم. تسحبوا راسكم غنطلبكم ولا غنسعاكم. انا غادا عند بدار با هاكو، ها اللي جمع بيني وبينكم خذوه. شوفوا فيا نتوما هكاك دايرات، لا زين لا مجي بكري. قال لي الله تاويل ديال الخير تفكيت منكم. والله ينعل خلي هذا. سيري ما واش الطابة تقع البحر، اش بغيناك؟ الله يخليك انتي وتريكتك قبيحة. شكون اللي غيستحملك؟ شكون؟ جيبوا ليا، عطيوني، باغا الشباكيه، باغا الدجاج، بحال اللي غتولد ليا مول الساعة. سيري في حالاتك، نبقى انا والدريويشه مسكينه ظريفة وديني للحمام وكل شيء وتشقى معمرت عاندت معايا. نوضي نوضي بنتي نمشيو ندورو شوية تفكينا من هاد الجلاخ، نمشيو على الغابة الخضراء ونريحو شوية.